خواتي المغاربة، خواتاتي المغربيات. أه عملت هذا الفيديو باش نجاوب على أختنا سلوى المطيري، وعلى اللي سميتهم أنا وصيفات اللي دافعوا على فكرتها يعني، وعلى بعض الجزائريين. أول حاجة نحب نشكر بولاد بلادي، بارك الله فيكم يا رجال البلاد، الله يحفظكم ويخليكم لينا، ديما تاج فوق راس المغربيات. نقبلوا التراب اللي تمشيو عليه يا المغاربة، الله يحفظكم، ديما تدافعوا علينا، وهذا عشمنا فيكم دائما. بالنسبة لسلوى، يا أخت سلوى المطيري، أنت تمطرين علينا هبل يعني. أنا حبيت يعني أنا أتعرف عليك يعني من خلال قناتك على اليوتيوب، فوجدت فيديوهات غريبة عجيبة يعني، ما وأكثر من هذا أنني فوجئت أنك دكتورة وأنك برلمانية، يعني أنت وجه المرأة الكويتية، هذه هي البرلمانية. فيديوهات يعني حسيت من خلال فيديوهاتك بصراحة أنه عندك روح للقيادة، وأنه حابة تتحدي الرجل، وأنك عندك أفكار يعني تريدين أن تسطعين، وأن الناس يتعرفوا عليك يعني، وتبحثين على أفكار. لكن للأسف أفكارك يا أختي عنكبوتية يعني. سجاير السعادة، من أين لنا بالسعادة بالسجاير؟ ومن أين للويسكي أن يكون إسلاميا؟ وكيف مسألة الجواري الشيشانيات؟ هل تقبلين يا أختي على نفسك أن يبيعك ويشتريك أحد؟ فلا نقبل على أخواتنا شيشانيات، ولا سواء مسلمات ولا حتى العربيات عامة، ولا نساء العالم بأكملهم، يعني لا نرضى بهذا الكلام. أنت يعني هذا الموضوع لا يخص فقط الكويتيات، يخص المسلمات كلهم يعني. لا يجوز يا أختي هذا الكلام. حاجة أخرى، بالنسبة للأفكار، أنت تبحثين على أفكار يا أختي، بدل الشتم ونتكلم على أمور تافهة. أه؟ تافهة. أنا أعرض عليك يعني، تعالي يعني نعمل جمعيات في كل بلد عربي، نسائية، وتكون موحدة، بل حتى يعني جمعية تكون الأم، الجمعيات الأم تبعها تكون في الكويت، وتكون انت تشرفي عليها يعني. وفي كل بلد عربي تكون جمعية، وتكون للدفاع عن المرأة العربية. يعني إذا أختنا في فلسطين تعرضت لانتهاك، نحدد يوم وكل النساء العربيات يتظاهرن لأجل هذه المرأة، أو أختنا العراقية، أو أختنا الكويتية، أو أختنا المغربية. يعني هذا فنفعل هذا مثلا، أو تعال نقوم بتأسيس جمعيات يعني في الدول العربية كلها، للنساء المخترعات، ونلتقي كل مرة في بلد ما، كل واحدة تأتي باختراعها ونؤيدها في هذا. يعني احنا بالنسبة لنا، بالنسبة للمغرب، أسهل شيء هو تأسيس جمعية، يعني ممكن في يوم أو 3 أيام ماكسيموم، وها هي انتهى. والدعم بالنسبة لنا احنا بفلوسنا المغربيات، ورجالنا ما يقصروا يعني بالنسبة للموضوع. أول ما لو الموضوع يخص المرأة المغربية تلاقيه يدفع هو كمان، احنا كتار اللهم لك الحمد، يعني 41 مليون، ليسوا مشي بالعدد الهين، ونفعل هذا يعني. أو مثلا يعني هناك كثير من الأفكار يا أختي، يعني خصوصا الآن الإنسان لا يحتار. تعال نقوم بمثل جائزة النوبل، جائزة نوبل اللي حاطين في أوروبا وكذا، نسميها مثلا جائزة الفلاح مثلا، لأخواتنا الكاتبات في الدول العربية. لا، ليس فقط الكاتبات، لا لا، هناك عدة إنجازات، حتى أخواتنا اللي تأخذ دكتوراه في شيء مميز مثلا، وتكون متفوقة في شيء مميز. يعني هذه الأمور
يعني لا أعلم، هناك أفكار كثيرة. احنا في المغرب لدينا برلمان للطفل، وهذا موضوع مهم، ونتمنى أن يعمم في الدول العربية، ويلتقون أولادنا مع أولاد العرب ويتعلمون المسؤولية السياسية، حتى بعدين يعني لما يكونوا في وسط البرلمان يعني نجهز سياسيين وهم صغار، و أو نفعل مثلا أولادنا اللي في فلسطين. ها، احنا بالمغرب الملكي يستضيف تقريبا، لا اعلم بالضبط كم عدد الاطفال الفلسطينيين كل صيف يصيفون في المغرب، يعني ينسون نوعا ما الكيان الصهيوني والحواجز وكذا، فلنعمم في الدول العربية ونستقطب اكبر عدد مثلا، او نقوم باعلام للمرأة العربية ونتقصى الحقائق لما حصل مثلا في العراق. ويكفينا فخر إذا ذهبنا عند خواتنا العراقيات، على فكرة هم العراقيات اسمهم الحقيقي العراقيات، يعني من العراقة، لأنه فعلا العراقة أتت من العراق، كل عراقة وبداية التاريخ وبداية الحضارات من هناك. ونفتح ويب سايت لأخواتنا الفلسطينيات يضعون في الصورة على ماذا يحدث بالضبط هناك، لأنه فعلا الإعلام العربي فاشل، فنكون نحن سباقات كعربيات. تعالي يا أختي نعمل مؤسسة، نعمل مهرجان إسلامي كل مرة في دولة، وندعمه بكل شيء، ونأتي بصحفيين ومصورين أجانب وفنانين حتى وكتاب، وليكتبوا على هذا المهرجان ونعرفهم بثقافتنا الإسلامية وبالإسلام، فلما لا؟ أو ندعم مثلا فكرة توحيد المناهج العربية، أو نطالب بالإتيان بالرياضيات السنغافوري يعني الرائد عالميا، وليدرسوه أولادنا، نرتاح عليهم من هذه الناحية. هناك الكثير من الأفكار يا أختي، لكن ليس، لا يعني لا ليس القطط نعم الحيوانات لها كرامة، نعم، لكن أنا استغرب أنت في الصحراء وتتكلمين عن القطط يعني ما علينا. كذلك لاحظت من هذا أنك تريدين تتحدي، نصيحة من أختك مغربية عمرها 20 سنة. ها يا أختي، ونحن في المغرب رائدات، يعني بدينا بمسألة الديمقراطية والتنمية وحقوق المرأة في المغرب 13 سنة الآن يعني. فالمرأة تتساوى مع الرجل. نعم أنت عندك تكبر على الرجل، ومع أنك تحبين الرجل وتريدين تحدي الرجل، ليس المطلوب أن نتحدى الرجل يا أختي، صدقيني. يعني إحنا من الخمسينات وإحنا في هذا الصراع مع الرجال، ها، لكن فعلا من 13 سنة الآن فهمنا. يعني شوفي يا أختي، المنافسة هي المطالبة مع الرجل، المنافسة لا التحدي. لا الرجل ولا المرأة يعني لم يصل أحدهما إلى السماء، ولن يصلها أحد. أنت فقط تنافسين مع الرجل في العلم وفي المجهود، ولكن حتى المجهود نحن النساء محدود عندنا، نعم، وهذا فيه فخر لنا، الله سبحانه وتعالى أكرمنا بهذا. ونصيحة أخرى يا أختي، يعني لا تردي على الرجل ها بنفس الطريقة التي إذا شتمك بها لا تردين عليه بنفس الطريقة. يكون رد الرجل بطريقة تكون نتيجتها أن يندم على ما فعل أو على ما قال، أن يتأسف لك، أن يحبك. هذا هو الرد الذي يليق بالرجل يا أختي، يعني لا أنك تشتميه وكذا وكذا، يعني هذا غلط. وطبعا لا شك أنه خطأ اللي قالوه هم. أنا شفت فيديو في أغنية، ولم أرى مغربية تعدت عليكم، البنت التي أتيتم بها بعد ما وضعت يا أختي الفيديو أول مرة، بعدها بيومين أو 3 أيام، ها، أنا لم أتدخل قط، لكن كنت أشوف، كنت أشاهد كل الردود، وكنت أشاهد كل الحركات اللي تعملونها يعني. و رأيت الفيديو لكن متى وضع بعد، والبنت خليجية ليست كويتية لكنها من الخليج،
ف أو يعني فرجاء يعني هذا لعب طفولي يا أختي، طفولي فعلا. يعني لا تفكري خواتك المغربيات، يعني أنا رأيت وصفاتك اللي يساعدوك يعني، ومتفقة معك في هذا الكلام. داخلين يعني يتكلمون على العنوسة المغربية، تزادوا لنا العنوسة المغربية. يا أختي العنوسة صدقيني ليس بسبب زواج الخليجيين بالمغربيات. وأنا أوجه هذا الكلام للأخوات وصفاتك. العنوسة أينما وجدت الزنا وأينما وجدت المهور الغالية تأتي العنوسة. حتى نحن في المغرب لدينا عنوسة، وزيدك يعني كذلك نحن المغربيات نعاني من هذا الموضوع. يعني ولاد بلادنا مع الأجنبيات الغربيات كثير ما والألمان يعني صار لهم 9 سنين ونحن في موضة. ها عندهم موضة أنه الألمان يتزوجون مغاربة. موضة الرجل الألماني يتزوج مغربية تضاءلت وشبه انتهت، لكن موضة المرأة الألمانية أن تتزوج المغربي لا زالت موجودة قائمة. وحياك يا أختي في الصيف ترين تشاهدين بأعينك تحرش الأجنبيات بولادنا، ها ويتزوجون. لكن هل فتلك شفتي مغربية طلعت بفيديو تسب الألمانية أو الفرنسية، ها أو الهولندية؟ لا نفعل هذا يا أختي. يتزوجوا ولا كل واحد حر في حياته. لو أنا علي مثلا، أنا بصراحة وسامحوني يعني، ها أمنع دخول الخليجيين إلا المشايخ دين، ها وإلا المتزوجين فقط. لو على بنات المغرب، ها نحن يا أختي قرابة ما بين 17 مليون و 20 مليون امرأة مغربية متقيات لله تعالى، نخاف الله تعالى، ذاكرات لذكر الله تعالى، حافظات له. وأنت يعني الفاسدات منا في العالم كله يعني 400 ألف حسب الإحصائيات، وهذا عدد كبير لا شك لأننا مسلمات. لكن هناك دول أكثر منا لم تتجرأي على التكلم عليها، ولا نطالبك بهذا، هذا لأنه عيب. لكن قلت الدول العربية وقلت المغرب، فعيب عليك يا أختي. أنت يعني عندك تناقض كبير، وعندك مشكل بينك وبين نفسك. هالرجل هالمرأة المغربية وتريدين تضربين ولاد بلدك ولا. يا أختي سامحيني يعني أقول لك، يعني نحن عندنا وزيرات، ها وزيرات تقوم الفجر و ترتب بيتها وتجهز فطورها، وزيرة ها، وتجهز فطورها وولادها، تجهز ولادها، تجهز الزوج ديالها، وتطبطب على الرجل المغربي، تطبطب عليه. احنا معروف رجالنا عصبيين جدا، فهماني؟ هذا يعني هكذا. ولا تحاولي ان تغيري هذا، تنتكس الفطرة. حتى برا حتى في الغرب هذا موجود. شوف البرامج، بعض البرامج الرخيصة، ها يعني يأتون برجل لو 10 بنات. هذا موجود، هذا واقع لا يمكن أن نغيره. لكن ممكن تغييره كيف؟ تنافسي مع الرجل في العلم يا أختي، في الدراسة. ها أنت تنافستي مع الرجل وأخذتي منصب، وأنت لم تعرفي كيف التعامل معه. فيا اختي لا تفكريش المغربيات يعني عايشين، لا تفكروش ان المغربيات عايشين في نعيم مع رجالتهم. حتى نحن لدينا مشاكل، ولكن نصبر ونتنافس مع الرجل. ولو يكون يعني زوجي اتنافس معه، هذا المطلوب، نبني الوطن، هذا هو المطلوب. اما التنافس انه رد على الرجل، ولا شك انه اللي عملوه ولاد بلادكم خطأ، خطأ يعني. ونقول لهم عيب لما تسب بنت بلدك أو أي إنسان، أي امرأة تسب أمك وتسب أختك، وهذا لا يجوز. وأنت يا أختي الله يهديك يعني، ضرك يعني يقول لك ركبتك سودة. ما هذا يا أختي؟ ما هذا؟ ما يعني يا أختي مدي عينيك يعني حواليك يا أختي، وترين أن هناك أمور يعني تخلي الإنسان في غنى على هذا الكلام كله. والمسلمات لا شك أن كنا عندنا شيء من السواد في الركبة، ولكن يزول بالحمام ويرجع ويزول ويرجع هذا فضل وشرف لنا بالصلاة، اللهم لك الحمد. ويزداد في رمضان ويزول. ونعطيكم يعني
وصفة، جيبي الجليسرين من الصيدلية وضيفي عليها ملح وليمون وحطها على ركبتك واعملي حمام مغربي بالليفة مغربي وكل شيء، وانتهى الموضوع. سور بلاس يذهب يعني فورا يعني يذهب وانتهينا. يعني هذا ليست بقصة. يعني أنا بنظري لو إحنا مكانكم مثلا كمغربيات ويصير مشكل ما بيننا وبين ولاد بلادنا، نناديهم للجامعة ونفتح حوار على أي موضوع إن كان، لكن لا نتشاتم بهذه الطريقة هذه. ونحن لا نرضى عليكم طبعا، أنتم أخواتنا الخليجيين، ونعلم أن العربيات نظيفات. فمالك انت عامله الليله في هذا الموضوع هذا؟ حتى بنات بلدك استحوا، يعني حطيتهم في موقف محرج. عيب يا اختي، فكري يا اختي، فكري شويه. هذا لما تتكلمين هذا تضرين كل مرأة عربية، ليس فقط خواتنا الخليجيات. فلا تتكلمين في يعني وزني كلامك، حطي في شيء اسمه وسخ نفس الامتحان. انا لاحظت فيديوهاتك ما يعني فقط اي شيء يجي لك على بالك تقولينه، يعني قمت يعني لا حول ولا قوة الا بالله. و يعني تهجمت يعني علينا يا اختي. المفروض تشكرين المغربيات في كل وقت، ان لفيتي يمين او شمال او طلعتي فوق راسك فوق او تحت يا اختي، تشكرين المغربيات لا ان تشتميهم. المغربية يا أختي، هذه الدكتورة ما شاء الله اللي عندك، ها، لما تروحي للجامعة أول ما توقفي أمام باب الجامعة اشكري المغربية، لأنه جدتها هي المرأة الوحيدة والشخص الوحيد في العالم الذي أسس الجامعة أول مرة، فاطمة الفهرية الفاسية. ها، اشكرين المغربية لما تطلعين للطائرة، فجدها عباس بن فرناس، ها، هو من أتى بفكرة الطيران، بل يعني حاول الطيران. الساعة، ها، أول من اكتشف ساعة شمسية فهو مغربي. فرجاء خاص يعني يعني نحن كذلك يعني اخترعنا شيء آخر، الصابون والعطور، ليتنظف العالم ويتعطر كل العالم يا أختي. يعني يأتي منا الخير ولا يأتي منا الشر. لما تروحين للمستشفى حفظك الله ورعاك وحفظنا الله ورعانا من هذا البنج، هذا البنج، هذا جد المغربية يا أختي. الهندسة هذه القصور والشركات في العالم وكذا، هذا يرجع التاريخ للمغربية، ويرجع لأن المغربية هي هذا المخترع ولا نحن يا أختي اللهم لك الحمد. ابن رشد منا، وابن البيطار منا، والإدريسي منا، وابن زيدون منا، وابن الطفيل الزهراوي الزرقالي والبكري والحسن المراكشي ماذا أقول لك يا أختي على المغربية؟ وراءها رجال ولله الحمد، وهي حفيدة أشراف الأمة. من أهدوكم الأندلس يا أختي التي سقطت على أيدي أجدادكم. هل عمر الناس حد انتقدكم ولا قلنا لكم كذا؟ لا ننتقدكم، احنا في حالنا يعني. يعني ولا تشكرنا، لا تشكرونا يعني. لكن رجاء، هذه ليست أول مرة نلقى منكم هذا من أهل الكويت. فعيب عليكم، عيب عليكم. نحن يعني عملنا التكملة وأتيناكم بما هو كبير، يعني له شأن عظيم، وهو العلم. صدرنا العلم للعالم كله، اللهم لك الحمد. كل هذه التكنولوجيات اللي موجودة حاليا يرجع فضلها للمغاربة، ولا شك لبعض العرب اخواننا اللي كانوا في الأندلس طبعا اللي أتوا كذلك، لكن الأكثرية كانت للمغرب، علماء المغرب اللهم لك الحمد. والمملكة المغربية معروفة بهذا يا أختي. هذا للأسف أوروبا، يعني أنتم تزورون أوروبا وكذا، لما تروحي باريس، روحي ولا لندن، روحي يا أختي ذهبي إلى المكتبات واقري عن إخوانك وخواتك المغاربة من هم، ها، درسي عليهم، شوفي. أصلا أنتم لا تتعرفون على الشعب المغربي ولا المملكة المغربية إلا عن طريق بيت من بيوت العلم، وهو المدرسة والجامعة. تدرسون أننا أحفاد المرابطين، وأننا أحفاد الموحدين والسعديين والمرينيين والوطاسيين
والعلويين. لما أقول العلويين طبعا ليس المذهب العلوي، بل نتكلم على سيدنا المنتسبين لسيدنا علي، وهذه العائلة سيدنا علي كرم الله وجهه، وهذه العائلة الحاكمة عندنا. فبارك الله فيكم، لا تتجرأن على بنات المغرب، لا تتجرأن عليهم، يعني تتجرؤون كأنكم تتكلمون على أي حد، وحتى أي حد لا يجوز أن التكلم عليه بهذه الطريقة. اختي مسألة هذا الفساد اللي تكلمتي عنه موجود في كل بلد، وبدل ما تحطون أصبعكم علينا هكذا وتدعمون منذ الثمانينات، وأنتم تدعمن هذا الموضوع خارج المغرب وداخل وخارج الخليج في الدول الأوروبية وغيرها، حتى تشوه صورة المرأة المغربية بهذه الطريقة. بدل ما تفعلون هذا اطلبوا الهداية، هادوا لخواتكم مسلمات. وعلى فكرة هادوا البنات عندنا في المغرب يعني أقلية، لكن يعني غير دارسات يعني لا يعرفون شيء. إذا سألتها قلت لها اكتبي لي رسالة للمسؤول لا تعرف يعني ما تعرف شيء عن هذا، ودينها يعني على قدها، ولا نتبرأ منهن، بل هن بناتنا وخواتنا، هذول لا نتبرأ منهن، وندعو الله تعالى لهم الهداية، ونسأل الله تعالى أن يغفر لنا ولهم، وأن الحكومة الجديدة إن شاء الله تأخذ قرار في هذا الموضوع ويتم الإصلاح لهذا الموضوع. يا أختي المملكة المغربية التي قلتي خسوا فيها، مشوا الديار المغرب وخسوا، تتجرئين على ماذا؟ أنت واعية ما هي المملكة المغربية أو لا؟ يا أختي هذه أرض الفاتحين، أرض المجاهدين، هذه معقل الرجال يا أختي. نحن من حرر رجالنا يا أختي، من حرر القدس مع صلاح الدين الأيوبي رحمة الله عليه. واذهبي إلى جوجل وحطي ماذا قال صلاح الدين الأيوبي في المغاربة. اللهم لك الحمد، لنا شرف أن يهدينا، بل أعطانا باب المغاربة جنب البراق، وهو مكان يعني بالنسبة لنا نعتز فيه، وهذه أرضنا لن ننساها طبعا. مهما حاول الصهاينة أن ينسونا هذا لن ننساها، هذه أرضنا. وكان ميزوا المغاربة بهذا. أو رجالنا يسمون في أوروبا وحوش أوروبا يا أختي. هذا المغرب، المملكة المغربية، هذا ما تعطيه، لأنهم هم من حرروا أوروبا في الحرب العالمية الثانية، كانوا دائما أمام الصفوف. للأسف أوروبا تقرأ لنا السلام، ودائما لما يأتي أي أجنبي للجامعة أول شيء يعمله يتكلم على المغرب ويشكر في المغرب، وتلقيه مبتسم. أنتم ماذا لقينا منكم؟ ماذا لقينا منكم؟ لا شيء صراحة، لا شيء يا أختي. بارك الله فيكم، شكرا تشتموننا، هذا يكفي. يا أختي على أولاد بلدك تقولي لي أولاد بلادي ولا يخيسون ولا ما يخيسون. يأتي عنا اليهودي والنصراني ويسلم في بلاد المغرب وهم كتر، ومعروف المغرب بهذا اللهم لك الحمد. فلماذا أولاد بلدكم هذه الفئة القليلة طبعا التي لا تمثل بالنسبة لنا احنا، لا تمثل الكويت، هذه لماذا؟ السؤال لماذا؟ اسألي نفسك انت لماذا، اسألي نفسك يا أختي لماذا. احنا عندنا أغنياء في المغرب كتر، وأولادهم أكيد يعني الله أعلم، لكن يعني أكيد يلعبون هنا وهناك وفي أماكن كذا، لكن هل تسمعين عنهم؟ المرأة المغربية تعلم ابنها أن هذا لا يجوز وأنه حرام، يعلموننا أمهاتنا هذا اللهم لك الحمد. لكن تلك البنات حرام عليكم، ادعوا لهن بالهداية، معظمهم يا يتيمات يا هربانة من أهلها، غلطت ولا شيء مع مغربي ولا أي شيء، هذا أكثر شيء هذا، وتهرب، فيتم استغلالها بهذه الطريقة. فلا يجوز لكم أن تتهجمن علينا هكذا، ولا حتى على بناتنا إن كنا فاسدات، حتى على هذه الفئة لو قليلة لا يجوز لكم. الدعاء فقط، هذا الذي عندكم فيه حق. تقولي لنا المغرب خيسون، أين خيسون؟
يا اختي المغربيه يا اختي رائده خصوصا على العرب، حتى الى يومنا هذا. اللهم لك الحمد. المغربيه اول امراه تاخذ شهاده طيران في العالم العربي، مغربيه. اول امراه تدخل للناس امراه عربيه مغربيه، الصنهاجي. اول امراه تسوق القطار مغربيه. اول امراه قاضيه مغربيه، او يعني المرأة الوحيدة، ها، والمرأة العربية اللي في الجروب، يعني المجموعة الخاصة بتطوير وتنمية النيازك مغربية. المغربية أتت أول مرأة عربية أتت بالميدالية الذهبية في الرياضة. والعلم لا زلنا اللهم لك الحمد. المملكة المغربية لا تفكرون يعني أنتم كما تظنون، أو كما يحكي لكم. لا أعلم من يحكي لكم هذا. تفضلنا يا أختي يعني نضعكم فوق رؤوسنا والله، وزورنا المغرب. لماذا تتركون فقط شبابكم؟ تعالوا للمغرب، تعالوا حتى ترون حقيقة ما يحصل. لن تجدنا خليجي خارج مع مغربية أمام الشباب المغربي. لن تجدوا هذا إلا إذا كان متزوجة، وهذا واضح، يكون واضح جدا. أما هذول يعني لا، هم يكونوا في بيوت، يؤجرون بيوت، يستأجرون بيوت وكذا، أو في البورديل، في البارات، عزكم الله، في هذه الأماكن. ومن يذهب لهذه الأماكن أصلا من المغربيات؟ ف يعني لا يقدرون أصلا يخرجوا مع مغربية. يضرب يضرب ويهان، وهي يمكن ترجع لبيتهم يمكن لا. فتعالوا المغرب، تروا بلد جميل، بلد جميل جدا وجد متحضر اللهم لك الحمد. المغرب عرف تحضر ملموس في 13 سنة هذه الأخيرة، من يوم ما تولى الملك العاد الجديد يعني. تعالوا تشوفوا. نحن لازلنا أول دولة عربية عملت قمرها الاصطناعي لحالها، يعني صنعته لحالها في 2001. احنا اول دولة عربية تصنع سيارة عربية 100%، اسمها لاراكي. امشي يا اختي دوري عليها، LARAKI. امشي دوري عليها يا اختي. بهرت السويسريين. انتم تجهلون امرنا، لكن نحن اللهم لك الحمد رائدات في كثير من الميادين، والمغاربة رائدين في كثير من الميادين. المغرب بلد متقدم. تشتمون في بلادنا حتى وصفاتك، يعني تشتمون بطريقة ما نعرف. وحدة قالت لك بنغلاديش، وما لها بنغلاديش عندها تاريخ على فكرة، لهم تاريخ يعني أعزاء كرماء. أه لكن الوصف لا، لسنا مثل بنغلاديش، لا، ولسنا مثل أي دولة عربية. فأتحداكم، اذهبوا للمغرب وشوفوا بعيونكم، سوف تصدمنا بالمشاريع وبالتنمية، وكيف هي المرأة حتى القروية في المغرب، ها، تنتج. المشاريع التنمية اللي تعملت في 2005، المرأة القروية طبعا ليس بكل القرى، لكن كثير من الأماكن القروية. هو شيء فشيء اللهم لك الحمد، لين يكتمل الموضوع في المغرب كامل. تصنع الصابون، والزيت. يعني نساء وينسجن الزرابي هادو النساء الكبيرات في السن، حتى بدل ما يجلسوا لا يدخلون المدخول بهذه الطريقة. عاملين لهم الدولة، عملت لهم مكان، ها، يعني يصنعنا هذا وياخذنا المال عليه ويبيعنا ويشترينا، والناشطات يعني نشيطات تلقيهم فرحانات يعني المغرب لا تفكرون احنا بنغلاديش ولا دولة عربية يا اختي. سباقين اللهم لك الحمد، سباقين في كثير. نعم عندنا فساد وعندنا فقر، هذا نعم، ونحن على فكرة يعني لا نخجل من هذا، بالعكس. يعني إذا ملكنا نفسه لما طلع للحكم عرى وقال هذا، ها هي المصايب وهذا واقعنا، فلنصلح ونصلح اللهم لك الحمد شيئا فشيئا. بالأول كانت مشاكل نعم، لكن الآن اللهم لك الحمد فهو رجل وحواليه رجال. بالأول لا، كان هو المصلح الوحيد في البلد. الآن نسأل الله تعالى أن يعني بلادنا إن شاء الله تتطور ونسترجع الأمجاد. وتسبون في المغرب تقولون يا الفقراء، مش يا الفقراء يا بلد الجيعان ولا جيعانين ولا. يا أختي المغربي والمغربية أختي يولدون بالفطرة، بالفطرة يولدون شبعانين اللهم لك الحمد.
نحن على لسان لسان علمائكم يسموننا أكرم شعب، فكيف لأكرم شعب أن يكون جيعان يا أختي؟ اللهم لك الحمد. وتقولون تشتروننا بفلوسكم، هذا يا أختي عيب. هذا الذي لن تقدرون عليه، وأتحداكم، ها، أتحداكم لن تشتروننا بريال ولا بمليون ولا بملايير ولا بأموال الخليج كلها، لن تقدرون على هذا. نحن لسنا للبيع، اللهم لك الحمد، لسنا هكذا بالمرة يعني. حتى أنتم تفاجأتم في رجالنا، ها، تفاجأتم في رجالنا، الله أعلم ماذا كنتم تظنون الرجل المغربي. ها، يعني حتى بعض منكم قاعد يتكلم مع المغاربة ويقول له قولوا لملككم وقولوا لملككم، لكن ولاد بلاد نحن نعلم كيف هم عقلاء، اللهم لك الحمد. ترى المغاربة خصوصا لن تقدرون عليهم، لأنهم جامعين ما بين الفكر الأوروبي والفكر العربي، لا يغيب علينا، ها؟ فأنتم تحتارون فينا كيف تتعاملون معنا، وهذا الذي حدث. رجالتنا ليسوا تضحكون عليهم كلمة وكذا، لا، ليسوا هكذا نهائيا. عاقلين، عاقلين المغاربة، اللهم لك الحمد. فمن هذه الناحية نعم، يعني لا كلام عليهم. وطالعة يا أختي بالفيديو تبعك هذا الأخير وتقولين يعني الفيديو كله لا شيء إلا آخر شيء لما قلتي سامحونا يا أهل المغرب. أما تقولي أنت فهمتي ولاد بلادنا غلط أصلا، لهذا تهجموا عليك بزيادة. شفتي؟ فهمتم غلط. هم يتكلمون عن العثمانيين كفخر لنا كبلد كمملكة المغربية، لم يسبق لنا أن استعمرنا من العثمانيين، بل هلكنا العثمانيين. معركة وادي المخازن أكيد درستوا علينا فيها في بيت العلم المدرسة، هكذا أنتم تتعرفون علينا في الجامعة وفي المدرسة، اللهم لك الحمد. لكن قولي لي يا أختي أنت إيش عطيتي؟ نحن عطينا العلم وعطينا ولا زلنا نعطي، لازلنا هناك مخترعين. ادخلي إلى مواقع سويسرية للاختراعات وسوف تجدين العالم المغربي حاضر، اللهم لك الحمد، بشبابه وبناته مخترعات، والمخترعين موجودين. أنت ماذا أعطيتي؟ أعطيني وريني بالله عليك ماذا أعطيتي؟ كبسة؟ جيد. نحن كمان مؤخرا يعني من 3 أشهر عملنا أكبر أومليت في العالم يمكن. جيد، لكن نحن سباقين في امور اخرى جات علينا. انت ايش اعطيتي؟ ايش اعطيتينا اختي؟ اعطيتينا الكلام بلا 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 والسب والشتيم. الله يهديك يا اختي، الله يهديكي. فنتمنى ان يكون اخر مره من الكويت ياتينا هذا، ولا شك انك لا تمثلين المراه الكويتيه نهائيا، الا القليل يمكن فقط، ولا المراه الخليجيه اصلا. ولا تتجرأن مرة أخرى على سيدات الأشراف يا أختي، لا تتجرأن علينا. حسيتك تتكلمين بعجرفة، بنات الحمايل. شايفة يا أختي البنغالية والهندية اللي عندك؟ بنت الحمايل هذه. ولا تنسي أن الهندي والبنغالي لهم تاريخ عميق أو كبير يعني، ولا يجوز أنت كمسلمة أن تتصرفين بهذا. احنا عندنا أصلا في المغرب يعني نضحك على من يتجرف، نعلم يعني مباشرة أن هذا الإنسان مريض أو عنده نقص فعلا، لأنه إحنا في مجتمعنا عندنا الفقير وعندنا الغني وعندنا الطبقة المتوسطة، لكن هناك تقارب في التعامل. تعالي يا أختي وأوريكي بيت الباشا أو الوالي تبع المدينة اللي أنا ساكن فيها، تجديه جالس مع الحدائق يشرب هو ويا الشاي وينكتون، بل ابن الباشا هذا يقبل رأس هذا الرجل، يسلم عليه لأنه سنين وهو معاهم، يعني يعمل لهم الحديقة وكذا، يأتي يعمل. ليس عندنا هذا المشكل، ليست عندنا هذه العقدة. هذا تقولي للشعب عنده عقدة، هذا يا الفقير يا الجيعان يا أختي. اللهم زدكم على الفلوس، اللهم زدكم خير في خير، واللهم بارك لكم فيه. ونحن اللهم اغنينا دينا واغنينا فكرا وقلبا وعطاء كما كنا، هذا الذي نتطلع عليه اليوم. هذا هو. والمغربية ناشرة الإسلام في أوروبا، المغاربة ناشر الإسلام في أوروبا، فماذا نشرت أنت يا أختي؟ طبعا وهذا لا أخصص نحن فقط المغاربة، لا، كذلك الجزائريين والجزائريات بارك الله فيهم، التوانسة والتونسيات، الليبيين، الموريتانيين،
رائدة في هذا المجال في أوروبا يا أختي. ماذا نشرتي أنت اللي تسبينا؟ يعني ماذا نشرتي يا أختي؟ ماذا أعطيتينا؟ ها؟ حتى السكوت ما لقيناه منك يا أختي. حتى السكوت يعني لا نريد منك شيئا. فجزاك الله خير يا أختي. لا يجوز لك التعامل معنا بهذه الطريقة نهائيا. نهائيا يا أختي. فلزمي حدودك، بارك الله فيك. فهماني؟ لزمي حدودك، الله يخليك، الله يجزيك بخير.